ماتش الاهلي وباتشوكا، خش قول لي توقعاتك للماتش ايه دلوقتي. يلا انجز نفسك كده وتعالى نتكلم بقى عن اهم نقاط الضعف والقوه لباتشوكا. اول حاجه لازم تعرفها ان باتشوكا رقم 16 في الدوري المكسيكي، وانهم لعبوا 17 ماتش خسروا منهم 10، والفريق ده احنا لينا عندهم طار قديم في كاس العالم للانديه موسم 2008. يعني حق ابو تريكه لازم يرجع. عندك بقى 3 اسماء الاخطر في الفريق، وهو اصلا خطوره الفريق. يعني لو قدرت تتحجم على ال3 اسماء دول فانت كده ضمنت المكسب مرتاح. واول لاعب المغربي اسامه ادريسي، لعب معاهم 52 مباراه، ساهم في 28 هدف، منهم 18 اسيست و10 منهم سجلهم مع الفريق، وهو لاعب مهاري بيلعب جناح شمال، فيفضل بقى انه يلعب عليه اكرم توفيق مش عمر كمال. نخش على اللاعب التاني وهو مهاجم الفريق لندن الفنزويلي، عنده 35 سنة، بس بيخلص وبيخلص جامد قوي. ما يغركش حوار السن، بس سهل انك تحجمه لو انت فريقك فايق. اللاعب الثالث بقى هو نيلسون اللاعب الكولومبي، لاعب عمره 24 سنة وبيلعب في نص الملعب، مركز 6 ومركز 8. عايز اقول لك ان رجله الشمال مرزبة، يعني يا شناوي ابوس ايدك، انا بقول لك من دلوقتي خد بالك من التسديد من خارج المنطقة، ابوس ايدك. تعال بقى اقول لك نقاط الضعف بتاعت باتشوكا. رقم 1، ده فريق خطتهم 4-2-3-1، وعندهم ثغرة كبيرة قوي، وهي انهم لما بيهاجموا بيطلعوا كتير قوي لقدام. يعني الهجمة المرتدة عليهم يعتبر بجون لو الفريق او لو خط الهجوم عندي فايق. وبما اننا قلنا ان هجومهم عالمي وعالي في المستوى، فتعالى بقى اقول لك ان دفاعهم في الكنافه، والباك اليمين بتاعهم تقيل حبتين سيكا، وده كمان كان باين قوي في الماتش اللي فات. يعني انت لو ضغطت عليه بحسين الشحات، وخد بالك حسين الشحات لو فايق هنكسب، فلو ضغطت عليه بحسين الشحات هيطلع منه غلطات كتيره جدا. في نقطه كمان، التمركز بتاعهم في الكرات الثابته والعرضيات سيئه جدا جدا جدا، ودي حاجه لازم نستغلها كويس جدا. كل اللي انا عايزه الجرينتا وروح الفانلة الحمراء، علشان الفرقه دي اهم حاجه لازم نلعب بثقه واحنا نازلين الملعب، ما نركزش مع احتفل ازاي والهبل اللي كان بنفكر فيه ده قبل كده. الفريق بتاعي فريق النادي الاهلي عنده ميزه كويس جدا، الجيل ده عنده ميزه كويسه جدا، اللي هو بيركز قوي في البطولات اللي فيها ايفنتات. فانت هو عندك ايفنت عالمي، اتمنى اشوفك في اعلى مستواك. اراك ضاحكا.